في الديمو بتاعنا النهارده هنتكلم عن افضل علاج للشخير. السلام عليكم، معاكم محمد هشام من الميديكال ديمو، البرنامج اللي بنتكلم فيه عن الامراض اللي بنقابلها والاجهزه المعالجه ليها. في الديمو بتاعنا النهارده هنتكلم عن افضل علاج للشخير، السباب Continuous Positive Airway Pressure. يعني ايه الكلام ده؟ سنة 1965 ولأول مرة في محاضرة علمية تم ذكر مصطلح السليب أبنيا. ايه هي السليب أبنيا؟ هي انقطاع التنفس لمدة 10 ثواني أو أكتر لمرة أو لأكتر من مرة أثناء النوم، وكان بينتج معاها الشخير دايما. وأعراض تانية زي إن الإنسان يبقى مهمت طول اليوم، مش قادر يعمل حاجة، مصدع جدا طول اليوم، ممكن توصل بيه لدرجة إن هو ينام وهو سايق. ما وقفتش بس عند كده، كانت بتوصل كمان لارتفاع في ضغط الدم، سكتات دماغية، وأزمات قلبية. طب وايه الحل؟ الحل الوحيد اللي كان متوفر ساعتها كان الشق الحنجري، وهي عمليه جراحيه بيتم فيها فتح ثقب من الرقبه لغايه القصبه الهوائيه، وبيتم تركيب انبوبه في الفتحه دي بيتنفس من خلالها المريض، وبكده بقى في مسار تاني للتنفس للمريض بعيدا عن الانف والفم. لغايه ما في سنه 1980 جالنا الدكتور الاسترالي كولين سوليفان. كان عنده مشكله. ايه هي المشكله؟ الكلب بتاعه كان بيشخر، ما بيخليهوش يعرف ينام. قعد يفكر مع نفسه شويه، يفكر لغايه ما قال يجرب تجربه. ايه هي التجربه؟ جاب مكنسه، عمل عليها شويه تعديلات، خلاها بدل ما تبقى بتسحب هواء تبقى بتضخ هواء زياده، وقال ان هو هيركب ماسك للكلب ويركب عليه المكنسه بحيث ان هو يفضل مديله هواء زياده طول ما هو نايم، يفتح بيه مجرى التنفس Continuous Positive Airway Pressure. الكلب نام على الجهاز دوت وما شخرش، والدكتور استريح وعرف ينام هو كمان. بعدها بفتره جاله عصام كان عنده سليب ابنيا، بيشخر وهو نايم، والناس اللي حواليه منزعجين جدا من الشخير دوت، وبيبقى مصدع طول اليوم ومش قادر يعمل اي حاجه ومش راضي يعمل شق حنجري. فساعتها قرر الدكتور كولين سوليفان ان هو يجرب عليه نفس تجربه الكلب، وجاب نفس المكنسه، ركب الماسك لعصام وهو نايم. صحي تاني يوم عصام مستريح جدا على التجربه دي، وحابب جدا ان هو ينام على الجهاز ده كل يوم. متخيلين ان اول جهاز سباب في التاريخ كان عباره عن مكنسه؟ صحيح يا عم عصام، الاحلام الكبيره بتبدا بافكار بسيطه. المهم بعد ما عصام جرب التجربه دي واستريح عليها، في سنه 1981 دكتور كولين سوليفان قرر ان هو يجهز الجهاز ده عشان ينزل كمنتج رسمي في الاسواق. وفي سنه 1985 نزل لنا اول جهاز سباب في الاسواق، بس كان فيه مشكلتين. المشكله الاولى ان صوته عالي جدا، بيزعج الناس اللي حوالين المريض، ما بيخليهمش يعرفوا يناموا. والمشكله الثانيه ان كان وزنه تقيل جدا، المريض ما بيعرفش يتنقل بيه من مكان لمكان تاني. ومن ساعتها بدا التطوير على الجهاز لغايه ما بقى عندنا الجهاز ده. الجهاز اللي معانا النهارده مش سباب بس، هو اوتو سباب ماركه اوميجا السنغافوريه. تعالوا نشوف مع بعض الجهاز بتاعنا بيجي في الشنطه دي. بيجي معاه وحده كنترول، وحده موديفاير، وصلة مريض، فول فيس ماسك، كابل وكتالوج، وادابتر. بنجمع الجهاز في بعضه ازاي؟ بنجيب وحدة الهوموديفاير، وحدة الكنترول، بنركب الاتنين في بعض من الجزء ده. حابين نفكهم من بعض نفكهم من هنا. اول ما بنفتح الجهاز بتاعنا بيبقى قدامنا الشكل دوت. بنشغل الجهاز ازاي؟ بندوس على الزرار دوت دوسه واحده بيشتغل الجهاز بتاعنا. بنوقفه ازاي؟ بندوس عليه دوسه طويله بيقف. عندنا ايه في الجهاز بتاعنا؟ عندنا patient settings. اول حاجه بندوس عليها، بندوس هنا بيجي لنا الريبورت البيشنت سيتنجز، نقدر نعدل منها هنا درجه حراره الموديفاير، مقاس التيوب، الرامب تايم اللي هو الوقت اللي بيستغرقه الجهاز عشان يحقق بارامترز اللي الدكتور ظابطه عليها، التاريخ، الوقت، درجه سطوع الجهاز، برايتنس، نوع الماسك المتركب، الماسك اللي بيجي مع الجهاز فول فيس ماسك.
عندنا ايه تاني في الجهاز؟ عندنا سيتنجز تانية متخصصه للدكتور، الدكتور يقدر يعدل منها ويظبط منها البارامترز بتاعته. بنجيبها ازاي السيتنجز دي؟ ندوس هنا دوسه طويله، بيجي لنا الدكتور سيتنجز. اول حاجه فيها المود اللي الجهاز شغال عليه. الجهاز بتاعنا شغال سباب، وزي ما قلنا اوتو سباب وتايتريشن. دي باقي العوامل اللي الدكتور بيظبطها. ايه دور وحده الموديفاير؟ وحده الترطيب دورها ان هي بترطب الهواء اللي داخل المريض عشان ما يحصلوش جفاف. عشان فعلا تعمل مهمتها وترطب بنحتاج نحط لها ميه. بنحط الميه فيها ازاي؟ بنركب الميه من هنا، ندوس على الزرار دوت، بنفتح الدرج دوت، نرفع اللوك كده. وللناس اللي عندها مشكله في الاكسجين مع التنفس تقدر تدخل على الفيديو اللي هيظهر قصادك دلوقتي، بنشرح فيه ازاي بتركب مولد اكسجين او انبوبه اكسجين مع جهاز السباب عشان يدخل لك اكسجين زياده مع الهواء اللي جاي من السباب. وهسيب لكم الفيديو في الديسكربشن برضه. فين الليميت بتاعنا اللي بنحدد بيه مستوى الميه اذا كان كفايه ولا لا؟ من هنا. وفي ليميت تاني من الناحيه دي. بنرجع تاني درج الميه بتاعنا، نقفله كده، وكده نقدر نشغل الجهاز بتاعنا من غير اي مشكله. زي ما قلنا ان بدايه المشاكل بتاعت الجهاز كان بيبقى وزنه تقيل جدا. الجهاز بتاعنا بنقدر نشيله بسهوله، وجاي معاه كمان شنطه عشان نقدر ننقله من مكان لمكان بسهوله. تاني حاجه ان كان صوته بيبقى عالي جدا مزعج للمرضى. الجهاز بتاعنا صوته واطي جدا، اي مريض يقدر ينام عليه وما يزعجش الناس اللي حواليه. وكمان ميديكال امباير مش سايبانا وعامله لنا كود خصم مخصوص نقدر نستغله الفتره اللي جايه لما ندخل على الويب سايت بتاعهم وندخل البرومو كود دوت. هسيب لكم لينك في الديسكربشن تقدروا تطلبوا منه الجهاز بكل سهوله من على ويب سايت ميديكال امباير. وما تنساش تعمل لايك وشير وسبسكرايب ولايك للفيسبوك بيج، وتعمل داونلود لابلكيشن ميديكال امباير على الموبايل بتاعك عشان تقدر تطلب منه الاجهزه بكل سهوله. كان معكم محمد هشام من الميديكال ديمو، سلام.